و40 مليون اللي حط لي القطري والبارح، نديروا 40 مليون نشري داك الذهب، نص الذهب اللي عندي انا راه مصورين لكم، و30 مليون اللي جاتني 3 ايام قبل منا، وال 15 مليون اللي حط الكويتي. اللي عنده. كيقول لك بانه قطري صيفط له 40 مليون، واحد صيفط له 30 مليون، واحد صيفط له 70 مليون، كل واحد على الخناشي ديال الفلوس اللي كتصيفط. علاش كتصيفطوا له هاد الفلوس هادو؟ سمعوا علاش كتصيفطوا له هاد الفلوس. الراجل تياخذ راجل، راجل كيديروا لهم العرس وكيدخل عليه، راجل كياخذ راجل كيدخل عليه، يدخل على البيت وكيدخل عليه بحال العروسة. كيدوروا فيها فلوس، يدوروا فيها الناس لاباس عليهم، كيعطيو عليهم كادوات. هذاك الراجل اللي كيدخل عليه تيكون واحد جديد يلاه خارج تزومحين، كيهديوه ليه كيهديوه لواحد اخر بحال شي عادة. هذوك سيدي علي بحال ديال الزماحين، شي جن تيبغي الزماحين المثليين، كيجيو المثليين باقي ما داير والو، تيكون عزبه بحال شي مرأة تزوجات باقا بنت، فهمت؟ يلاه دخل داك الجديد يدخل عليه وحده وراه كيحطوا عليه فلوس صحيحه، انت ما عارفش هادشي. والله ما عارف. وانا قلت هكذا ما دايرة في دماغك، حيت انا ملي كنت في ايامي كنمشي ليه كل عام انا الموسم وعارفه هاد الفيلمات. هاد سيدي علي هذا ها هو عامر غدا، هذا فيه دابا هادشي، فيه هادشي، فيه هاد المنكر كاين. حنا كنسمعوا الموسم راه كاين العود، كاين الحركة هذيك بوحدها، ولكن واحد الجهة بوحدها. دابا انا نورق لك. دابا ولد ميتلي عاد قال بسم الله، باقي ما تقاش، باغي حتى هو يدير راسو بحال باغي هو فيه داك الشيء. كيمشي عند واحد تيقول لي خويا انا راه بغيت ندبر على راسي وهذه وراه فيا، تيقول لي الاخر يلاه نديك الموسم وراه غتشد فلوس صحيحه. كيجيبو كيهديو ليه الناس الفلوس، كيدخل به الاخر غيصبح به، كيدخل يشطح، تيدخل يشطح، كيبقاو يعلقوا عليه الفلوس، كيدخل يشطح، يبقاو يعلق، كيكريو الديور تما. هذوك الاخرين كيكريو الديور ماشي القياطن هذوك. دابا انا كيف سمعتو ما نزيدش نعاود نهضر ولا غادي نزيد نبقى نعلق على هذا الموضوع هذا. نتوما راه ربما تكونوا فهمتوا المعنى علاش كيصيفطوا له هاد الفلوس هادي، حيت ما يمكنش بنادم شوف الحالة ديالو كيفاش مديره، شوف حاله ديال الشخصية ديالو كيفاش مديره، يعني ماشي شخصية راجل انها شخصية مرأة. وراه تكلمنا على هذا فيديوهات، ماشي غير هذا الفيديو هذا، تكلمنا عليه وانتم راه كيبان لكم الشخصية ديالو، يعني كيفاش هاد القطريين اولا هاد الاماراتيين ولا هاد السواعده اللي كيصيفطوا له العاقه علاش. ربما الرسالة وصلت بلا ما نزيدو نتكلموا اكثر على هذا الموضوع. خوتي تحياتي لكم.